السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ هنتكلم ان شاء الله النهارده في السيشن دي على section number 4 which is saying about how to implement playbook. هنتكلم مع بعض في السيشن دي على 3 main topics. اول حاجه what are the playbooks, how to write playbook، او نتكلم في الاخر عن practice lab sessions، نشرح مع بعض different scenarios عشان نقدر implement ونفهم playbooks. طب ايه هو البلاي بوكس؟ طبعا قبل ما ابدا في البلاي بوكس احنا كنا شرحنا في السيشن اللي فاتت how to run ad hoc command like مثلا you want to copy file from ansible server to manage host. مثلا انت عندك البرميشن فايل محتاج تشيك على سيرفيس معينه and so on. اوكي، البلاي بوكس حاجه more complex، مش complex يعني حاجه more advanced than البيزك ad hoc commands. البلاي بوكس used for server configuration. ممكن تستخدم البلاي بوكس عشان تقدر تconfigure السيرفر، تديبلوي some application or service على المانج هوست كلها. تمام، فالبلاي بوكس basically is much power than sample add commands, which is well suited for deploying complex applications. Okay, والبلاي بوكس طبعا mainly are expressed in YAML language، فانت محتاج تبقى عارف how to write او syntax. مش لازم تبقى professional في YAML language، يعني محتاج تبقى عارف بس syntax الخاص بالYAML language، ازاي create YAML file، ازاي define variables and so on. اوكي، والبلاي بوكس ده عباره في الاخر ده فايل ممكن جواه اكتر من بلايز، اكتر من modules. طب how to write a playbook؟ طبعا playbook زي ما احنا قلنا already written or expressed in YAML language. So it's important to understand basics of YAML syntax to execute Ansible playbook. والYAML language يعني زي اي language عادية خالص، زي ال HTML، بس السينتاكس بتاعها مختلف طبعا. HTML used for web pages، لكن YAML syntax بيبقى مختلف شوية. طبعا عشان تقدر تديفاين string in YAML كنت طبعا في using the basic shell scripting or bash scripting you can define the string without يعني with between double quotes. لا، هنا في اليمن مش محتاج ان انت تعمل الكلام ده، ممكن تقول له string عادي جدا من غير ما define السنجل quotations or الدبل quotations. والكومنتس عادي خالص، ممكن تتكومنت using الهاش مثلا hello this is my Ansible playbook. طبعا هوريكم بعد كده ازاي تبقى عارف تكتب YAML او syntax، او تقدر ان انت تكريت YAML files. طب هنبدأ دلوقتي نشرح اول practice lab session. اوكي، هنتكلم مع بعض how to implement playbook، مثلا to check if a service is running on managed host or not. في البداية طبعا احنا كنا قايلين احنا عندنا two different host. اول host اوكي، اول host كان الاي بي بتاعه .20 والتاني كان .30. احنا بس هنا حاليا بنعمل starting لهوست رقم 2 host 2، وده هنا الانسبل سيرفر بتاعنا. احنا كنا عايزين احنا implement نشيك على سيرفيس اللي هي ال HTTP already running او لا. طب تعالى كده نقعد نشوف على هوست 1، نشوف اصلا السيرفيس اوريدي موجوده ولا لا. اوكي، يوم انستول، شوف كده اصلا السيرفيس اوريدي موجوده ولا لا. system ctl states httpd not exist. طب install it again، يوم install httpd-y، وهنinstall نفس السيرفيس على هوست 2، وعلى التو هوست ممكن ان احنا نعمل stop للسيرفيس، ويوزنج البلاي بوك هنقدر ان احنا نعمل starting للسيرفيس تاني. طب نشوف السيرفيس already running ولا لا. system ctl states httpd already not working. استنى بس لحد ما الهوست 2 يقوم. ايه هو كده الهوست قام. طب هنبدأ مع بعض دلوقتي نحاول ان احنا نستول ال HTTPD.
نقول له yum install dash y install httpd. وعبال ما يخلص installation ممكن نروح دلوقتي نكريت البلايبوك على الانسبل سيرفر. اوكي هنروح على الانسبل ده اوريدي الانسبل سيرفر. نقول له vim مثلا service دوت yml. تمام، يبقى البلاي بوكس اوريدي لازم الاكستنشن بتاعه يبقى دوت yml. اوكي، وعشان تبدأ تستارت البلاي بوك بتاعك هتديفاين 3 داشز. لازم اوريدي يكون فيه 3 داشز، وتقول له داش هوست الهوست اللي انت محتاج ان انت تابلاي عليها البلاي بوك. هتقول له مثلا all، او لو انت عايز تطبق على هوست جروب معين تقول له مثلا div. تمام، طبعا الهوست عندنا اوريدي موجوده في فايل /etc/ansible/host، وفي عندنا جروب اسمه div جواه host 1 و host 2. ونقول له become true. become true means ان انت بتelevate ال privileges، means ان اليوزر نفسه هي execute البلاي بوك ده as a root. لازم طبعا تكون ضايف اليوزر ده في السودو فايل على التو هوست. اوكي، وتقول له become user underscore user. انت عايز اليوزر ده ايه؟ عايزه ايه؟ root. اوكي root. طب وهتكتب tasks جوه التاسك ده which is يعني you can define your desired task. تقول له task مثلا، تقول له dash name، تقول له سوري لازم تقول له dash space name ونقطتين فوق بعض، وتقول له والله النيم بتاعنا احنا عايزين ايه، نعمل start مثلا ل httpd service. وتحت هتحدد له الموديول بتاعنا في الحالة دي اسمه service. وتحت هتقول له بقى النيم بتاع السيرفيس اسمه httpd، والستيتس بتاعتها انت محتاجها تبقى ايه بالظبط. الستيتس محتاجين انها تبقى started، ممكن تبقى stopped عادي جدا، ممكن تبقى restarted لو عايز تعمل restart. فالستيتس اللي احنا عايزين نعمل started عايزينها تبقى already started. اوكي، لازم تتأكد 100% من السنتكس بتاعك. طبعا اول حاجة في الفايل ده انت محتاج ان انت define 3 dashes at the first of the file، وتقول له dash host. لازم تراعي ان في space dash space host ونقطتين في بعض الdiv become true which is used to elevate the privilege and become user. انت عايز اليوزر بتاعك هو اسمه root. والتاسك بتاعتنا تقول له تحدد له التاسك نيم. التاسك نيم ده عادي نيم انت بتكتبه مش اكتر، يعني ممكن تكتب اي حاجه ملوش حاجه بريديفايند يعني. وتحدد له السيرفيس اللي انت محتاجها، تقول له النيم بتاع السيرفيس والستيت بتاعتك اسمها ايه، او ستيت بتاعت سيرفيس اوريدي ستارتد. طب عشان تاكسكيوت البلاي بوك ده هتقول له ansible dash play book، وتحدد له الفايل بتاعك اللي هو service.yaml dash k. نجيب له الباسورد @ssword، وهنا بيعمل executing للبلاي بوك، بيتشيك على السيرفيسز على تو هوست. لو السيرفيس مش شغالة هيعمل لها start. لا الباسورد فيه حاجة غلط، لا الباسورد فيه حاجة غلط. طب هندخل نكتب الباسورد تاني، نقول p@ss سوري نكتبه تاني p@ssword. بيعمل gathering facts passwords pseudo password is incorrect. دي مشكلة في الباسورد يعني، ماله الباسورد p@ssw. المشكلة في الباسورد متأكدش يعني، ليش هو سوري فعلا واضح هو كان صح، هو كان عنده فيه مشكلة في الباسورد.
اوكي كده الباسورد صح وقال لنا اوكي. التاسك فاكت already host 1 to server.com و server to host to the server.com، وقال لنا starting service already عمل starting للسيرفيس خلاص already مفيش اي ايرورز. طب تعالى كده نقعد نشيك على السيرفيس، اقول له system ctl states httpd اوكي بقت started. وبالنسبة للهوست 2 نفس الكلام برضو system ctl states http already started. طيب لو عايزين والله مثلا ان احنا نستوب السيرفيس نفس الكلام برضو هنedit في اليامل فايل سوري نروح على انسبل سيرفر اوكي ونقول له بدل started هتبقى ايه stopped ون execute using ansible dash playbook و service نحدد له الفايل بتاعنا service .yaml و dash k وندخله الباسورد. في مشكلة في الباسورد انا عارف المشكلة فين. طب ماشي PATSSWORD الباسورد الحمد لله صح، يعني بكتبها او بدل الزيرو اوكي هو كده عمل ستوب للسيرفيس. طب تعالى كده مع بعض نروح على host 1 host 2 نشوف السيرفيس already running ولا لا. system ctl states http دي اوكي هو عمل ستوب للسيرفيس ونفيريفاي برضو على host 2 system ctl states http دي اوكي هو عمل ستوب للسيرفيس. طب تاني حاجة مثلا محتاجين ان احنا محتاجين ايه مثلا، محتاجين مثلا نكوبي فايل نكريت بلاي بوك مثلا عشان نكوبي فايل من على الانسبل سيرفر تو ايه كل الهوست جروبس. طب هنعمل الكلام ده كله ازاي؟ تعالوا كده مع بعض نكريت يامل فايل نقول له vim copy.yaml and press I طبعا start your YAML file with 3 dashes و dash space hosts حدد له الهوست بتاعنا مثلا div او لو عايز تخليه all host نحدد له all. احنا عندنا div مفيش عندنا غير 2 host بس و become true و become underscore user which is root ونقول له dash و dash name نقول له مثلا copy the file مثلا وجوه النيم نحدد له الموديول بتاعنا اللي هو we use a copy module وجوه الموديول نحدد بقى الاتريبيوتس بتاعتنا نقول له ال source which is مثلا file temp مثلا underscore IT Linux مثلا طبعا لازم نكريت الفايل ده Linux والديستنيشن حطه تحت مثلا سلاش temp. ممكن بقى نحط attributes معينة نتشينج بقى في parameters نقول والله مثلا للأونر ده مثلا عايزينه يونكس يوزر او اي يوزر معين. الجروب بتاعه عايزينه مثلا تبع جروب الروت. المود مثلا البرميشنز بتاعته مثلا 0700 وتحت ممكن نسبيسيفاي conditions نقول مثلا when عايزين والله نكوبي الفايل ده على الماشين already running CentOS operating system بس مش اكتر. يعني اي ماشين تانية running مثلا فيدورا او اي distribution تاني مش هيكوبي الفايل. نقول له مثلا when ansible underscore distribution صح
equals equals مثلا، هو مفيش عندنا غير CentOS هنا، ف يعني اوكي، ونقول له مثلا and ansible underscore distribution underscore measure underscore version. لو عايزين مثلا نقول له الفيرجن مثلا بتاعنا اللي هو مثلا version 7. انا عارف ان هو هيضرب error في الاخر، بس مش مشكلة، هنجرب. قلنا له كده، عملنا ان when used to specify condition. عايزين مثلا والله تكوبي الفايل ده على كل الماشين already running CentOS بس، والفيرجن 7. لو عندنا ماشين فيرجن 6 مش هيكوبي الفايل ده. قلنا له when ansible underscore distribution equals CentOS and ansible distribution underscore measure underscore version equal 7. طيب تعالوا كده مع بعض. اول حاجه نكريت الفايل نفسه touch temp slash linux. ماشي. طب عشان نرن او نexecute البلاي بوك هنقول له ansible dash playbook ونقول له copy dot yaml ونقول له dash k password be at ssw error syntax managing. في مشكلة في السينتكس، نشوف السينتكس ماله host. لا، في مشكلة طبعا، مشكلة كبيرة. السورس نفسه الاتريبيوتس بتاعت الكوبي موديول، لا مشكلة دي سورس. يعني هو السينتكس more complicated، يعني لازم انت تتأكد فعلا ان السينتكس بتاعها صح، لان انت سبيس واحدة بتضيع لك الدنيا. يعني انت لو عملت الكلام ده كله شكرا كده الدنيا ضاعت. لازم تشيك على السبيسز، ولازم ت... ت... يعني تبقى ملتزم بالهيراركي بتاع الايه بتاع او الفايل ستراكشر نفسه. ماشي اوكي لينكس. طيب trace and execute، نقول له ansible dash playbook copy dot yaml ونقول له dash k password p at ssword. هنا اوكي، وهنا يبقى execute playbook. المفروض هيعمل copy اوكي، وهوست 2 قدر يوصله، هوست 1 بيحاول يوصله، ربنا يسهل بس ويوصله. field to transfer file مش عارف ايه. owner في مشكلة بقى. copy fatal field change it false checksum. طب نتشيك تاني برضو على اليامل فايل dash task dash name الcopy الsource slash temp slash linux destination الowner يونكس الجروب روتس المود مش عارف ايه. طب هو هنا ايه بقى المشكلة في السورس؟ مش عارف يبعت الفايل ده ليه؟ clear minus tr slash temp slash linux. طيب ماشي. المشكلة في الفايل مثلا source linux عادي خالص، مش upper case. هنيجي على destination اللي هو التمب في مشكلة كبيرة جدا حصلت عندنا. الاونر في مشكلة، اونر كاتبين اونر غلط. طب مشكلة، حاول execute using ansible dash playbook copy dot yml و dash k b at ssw. اتمنى ان هو execute الكلام ده كله صح يعني. يا مسهل. warning task copy file اوكي 1 field 1. في مشكلة كده بقى. نبوظ الفيديو ونشوف الدنيا ايه يحصل فيها ايه، وهرجع لكم تاني عشان بس الفيديو ما يطولش. هو بس كان في مشكلة في الوين كونديشن نفسه، كان السينتاكس بتاعه ما كانش صح يعني. طب تعالوا كده مع بعض نجرب تاني نشوف. vim copy dot
يمل. اوكي، السنتكس لازم يكون كده بالظبط وين، لان هو لازم يكون equal when ونقطتين فوق بعض، و ansible distribution equals السنتوس، وال ansible distribution major version مثلا equals 7. تمام، فهيكوبي الفايل دوت على ال destination اللي هي which is running operating system CentOS، والversion بتاعها version 7. تعالوا كده مع بعض مثلا نجرب نكوبي فايل تاني، نشوف مثلا لينكس 3، هنكوبي البرميشنز الاونر يونكس والجروب روت والمود 0700. اوكي، طب تعالوا كده مع بعض نتاتش /temp/linux 3 ونقول له ansible dash playbook copy.yml و dash k، ونست الباسورد @ssword. المفروض هنا هيعمل كوبي وهيتشيك الاول على الفيرجن. اوكي، هو اوريدي قال البلاي ريكاب host 1 و host 2 واوكي 2 means ان changed واحد، حصل change فايل واحد بس، وهنا لو في اي مشكلة في ال reachability هي specify او هيعلي الكاونتر ده بواحد field 0. طب تعالوا كده نشوف على host 2 الفايل هو اسمه linux 3 ll-ltr/temp/linux 3. اوكي، عمل كوبي using البرميشنز اللي احنا حددناها له، والروت بتاعنا كجروب، واليونكس which is a owner. طب نشوف تاني الهوست الاولاني بيات. وطبعا عشان احنا اوريدي شغالين CentOS وفيرجن 7 كمان، فمفيش مشكلة انت مثلا شغال في دورة او شغال وات ايفر الديستريبيوشن اللي شغال بيه مش هيكوبي الفايل لان انت عامل define when condition. اوكي، ولازم طبعا تاخد في الاعتبار you should make put into consideration ان انت في الفايل نفسه يعمل الفايل تبعد بين الوين وبين البارامتر دي كوبي سيرفيس، تحتيها بارامتر سور ديستنيشن اونر جروب والمودز. اوكي، لكن لو جيت ران الكود او لو جيت ران السكريبت دوت فخليت مثلا وين في البوزيشن بتاع البارامتر بتاعت الكوبي سيرفيس هيضرب. تعال كده مع بعض نجرب. هو مش قادر identify when is not a parameter for copy service، فهيدي error. يعني هنا اليامل language يعني مش عارف، حاسسها يعني رخمة شوية، بس يعني تعال نجرب تاني. نبعد بقى الوين عن البارامتر، نخليه مثلا هنا عشان while executing بيقرأ الوين دي as a parameter but when is not a parameter it's a condition يعني. اوكي p@sswrd، وهنا طبعا عمل كوبي للفايلز بس مش هيدينا اي ايرورز ان شاء الله يعني. اوكي، ما عملش اي ايرورز، change 0، مفيش اي change حصل خالص ولا اي حاجة حصلت. اوكي تمام. كده نقعد برضو نشوف السكريبت تاني او يعمل فايل سوري البلاي بوك بتاعنا. طب لازم طبعا تتأكد من كل الكونديشنز دي، لازم يكون في عندك في اول اليامل فايل او البلاي بوك عندك 3 dashes والهوست تعرفهم كده will become equal true if you want to elevate root permissions، وتقوله ال become user equal root والتاسك بتاعتك النيم بتاع التاسك وتحدد له السيرفيس. اوكي، وتحت السيرفيس بيكون فيه parameters زي source و destination، وانت عايز مثلا عايز تسبيسيفاي owner specify group وال permissions، وتقول له وين مثلا في الاخر تحدد له ايه condition. طب تمام، دي كانت الجزئية الخاصة بالانسبل. ممكن برضو نعمل basic task تانية، نinstall مثلا service. تعال كده مع بعض مثلا نجرب نشوف نinstall ايه. مثلا نقول له yum
install مثلا postfix no packages available yum dash y install postfix دي service. اوكي already installed. طب نشوف system ctl states postfix up and running. طب نعمل لها stop system ctl stop postfix، وعلى الهوست التاني نعمل نفس الحوار host 1 نقول له yum dash y install postfix system ctl stop postfix. postfix زميل service يعني. طب ندخل مع بعض على ansible ونتشيك بقى نشوف using create our own playbook to check for a service postfix is running while postfix service is already running or not. لو مش running هيعمل لها automatic starting. طب create vim post.yaml اوكي ونديفاين script بتاعنا اول حاجة او اليامل playbook ب 3 dashes 1 1 نقول له dash host. عايزين apply الكلام ده كله مثلا على لو عندنا ميل سيرفرز او حاجة، نقول له مثلا في الحالة دي عندنا div لو عندنا ال two host بتوعنا div وايه تاني نقول له ايوه becomes true و become underscore user root، وهنا التاسك بتاعتنا نديفاين التاسك كده نقول له dash name check smtp service. اوكي وهنا نقول له عندنا الموديول بتاعنا اسمه service، وجوه السيرفيس نقول له name اللي هي postfix اسم السيرفيس بتاعنا، والstate عايزين نخليها started، وايه تاني بس. اوكي طيب تعال كده مع بعض نشوف how to execute this playbook. نقول له ansible dash playbook dash playbook ونقول له هنا ال post.yaml و dash k to elevate privilege PATSSWORD syntax error. نرن تاني السكريبت يعمل فايل playbook. اوكي نتأكد بس syntax صح host تمام، نتأكد ان كل حاجة position صح. التاسك عندنا النيم والسيرفيس والنيم بتاع السيرفيس اللي هو postfix والstate started. طب عشان نexecute البلاي باك نقول له ansible dash play باك نحدد له نقول post.cml و dash k PATSSWORD. هنا بيتشيك على postfix service، لو مش running بيعمل لها start. يعني اتمنى ان هو الدنيا تشتغل يعني. طب الحمد لله الحمد لله اخيرا اشتغل. طب system ctl states postfix okay started. نتشيك على الهوست تاني نقول له برضو system ctl states postfix. اوكي هو كده عمل starting يسرف. يبقى البلاي بوك اللي احنا عملناه ده بيتشيك على سيرفيس، شوف السيرفيس راننج، لو مش راننج بيعمل لها starting تاني. اتمنى يكون الجزئيه الخاصه بالبلاي بوك سهله يعني وبسيطه. انت محتاج بس تترين نفسك كتير، تكريت حاجات كتير قوي، سيرفيسز، تكوبي فايل اند سو اون. يعني ممكن ترن سكريبت
وتعمل سيرش على الانترنت برضو لو في اي available playbooks محتاجين ان انت تعمل لها implement، يعني ما تتأخرش، لان الدنيا في اليامل فايلز نفسه او السينتاكس بتاعها يعني رخم شوية، you should keep track of spaces والستارت بتاع الفايل نفسه start with 3 dashes. اتمنى يكون الشرح عجبكم، وعندكم في اي استفسار تابعوني على البيج، واشوفكم على خير. اوكي، سلام عليكم.